شوف معايا شنو واقع هنا. انا بعدا والله حتى حبس لي عقلي. العافية في الحافلة وحداها الديور كيف ما تتشوفوا، ولكن شوفوا معايا التدخل البطولي لهذا السيد هذا اللي تبارك الله عليه، تحياتي والله ما كذب عليكم. شوف الاحترافية ما يمكنش. انا بعدا كنشوف ال matériel اللي عنده وبالزربه داكشي، ما كاينش هذيك اللعيبة ديال التعطال، ما كاينش والله. حتى قلت هذا الفيديو ضروري نبارطاجيه مع خوتي المغاربة. شوف صراحة عجبني التدخل البطولي ديال هذا السيد. شوف معايا وبيديه تيحيد الزفت. شوف غير داك الانبوب باش يخرج منه الماء، شوف الطريقة كيفاش دار. وهذا ربما راه غير مواطن على ما اظن. تبارك الله، صراحة تبارك الله عليه. وشوف معايا الخدمة النقية، هذه خدمة نقية وتدخل بطولي صراحة تبارك الله على هذا السيد هذا. داكشي بالزربه صراحة، والله الا تبارك الله عليه.